Something similar every day in the morning when the sunrise and in the evening when there's a sunset. But that will be different from day to another. It's not every day is the same. For example, the weather today is completely different from yesterday. Even though there's some similarizations, but it's different. هناك تشابه لكل يوم أن الصبح تجد شروق شمس وطول النهار تجد أحيانا مغيم ممطر الصفاء الصافي، ولكن اليوم ليس كأمس وليس كغدا، فكل يوم لديه مميزاته. أنا اليوم خرجت على الدراجة كبرنامج روتيني، كل يوم أخرج أقوم بجولة بعد الساعة 5 مساء، فوجدت اليوم أن الأجواء والغيوم تعطي انتباه آخر، ليس نفس اليوم. هنا الغيوم، هنا الجسر، ليس هناك أي شخص وهناك قمر. المكان بعيد شكل قمر موجود، حلال اليوم لا زال شكل حلال. أوكي، سأذهب الآن وأنا أشكره على التواصل من الأصدقاء عبر وسائل التواصل الاجتماعي سواء فيسبوك أو يوتيوب. سنتواصل في استمرار، المشاركة، دعم معنوي، قد يكون هناك مجال تعاون أيضا في نفس الوقت لكل الأصدقاء سواء في بلاد بلدان العربية أو عالم آخر. أنا صديقكم يوسف لين، مشاركة معكم هنا من تايوان.